امبوسيبل شي واحد ما يكونش عاش شي مشكل او سوء تفاهم ولو بسيط مع مؤسسات ديال الائتمان بما فيها الابناك وشركات التمويل. شركة التمويل كنعنيو بها جميع المؤسسات المرخصة اللي كيعطيو القروض، وفي هذه الحلقة باش نبسطو غنبقاو نسميوهم كاملين الابناك ونتناو، ولكن سرنا نيت راه حتى حنا كنخليو فيها. اكبر خطا كنديرو هو اننا ما كنقراوش الكونطرات والوراق اللي كنسنيو عليهم، حيت فيهم كاع التفاصيل وداكشي اللي ما كيتقالش لينا، وفاش تيدوز شي اقتطاع ولا شي حدث في الحساب كنتفاجئوا في حين انه سانين عليه وموافقين عليه. فاش كنتكلموا على التعامل مع الادارات او المؤسسات سواء كانت عموميه او خاصه، ديروا في بالكم واحد القاعده ذهبيه اللي ديما خصكم تطبقوها: الكتابات تبقى والكلمات تطير. لي زيكري غيست اي لي بارول سونفول. حيت فعلا فاش كيكون شي مشكل كنبقاو عاطينا غير الشفاور. بلاتي دابا تشوف شنو غادي ندير لهم، غنمشي نحيح عليهم في وسط لاجونس، غير بلاتي نسالي ونفرجك، انا غادي ندير، انا غادي نفعل. وفي الاخر كيفوت الفوت وكنلقاو راسنا ما درنا والو. داكشي علاش خصنا نتشكاو بطريقه رسميه. ولكن بلاتي عندك تسمع شكايه يبان لك تنوض صباط ولا تمشي نيشان تدعي البنكه، لا غير بالمهل كيلتقى البودنجان. ودابا تبع معايا باش تفهم المراحل اللي خاصك تحترم باش تحل المشكل اللي عندك مع البنك وترجع حقك الا كنتي مظلوم طبعا. المهم باش من دابا نتفاهموا، الا عجبك الفيديو تبعنا باش يوصلك ديما الجديد، والا ما عجبكش اش كيبينا. اول محاوله دير الى عندك نزاع مع البنكه ديالك هي تواصل معها هي مباشره، وذلك يا اما عن طريق الاتصال بمركز التواصل او تواصل مع الشارجي كليونتيل ديالك، وإلا ما جاوبكش سير عنده الوكاله برجليك باش تطرح عليه المشكل. شي مرات كتكون شي تويشيه اللي كتحتاج غير شي توضيح بسيط، واللي يمكن المسؤول في البنكه يشرحه لك بدون لجوء لشكايه كتابيه. مثلا خديتي كريدي ديال الدار ولقيتهم مقطعوا لك مصاريف ديال التامين بلا خبارك، غادي تسول غير مركز التواصل او الوكاله ديالك وغادي يقولوا لك بان التامين ضروري كيتخلص منين كتاخذ شي قرض، باش البنكه كتضمن ان فلوسها يرجعوا في حاله ديال العجز او الوفاه لا قدر الله. ويقدروا كاع يزيدوا يتبردوا عليك ويقولوا لك راه المصاريف ديال التامين راه مكتوبه في العقد وراك وافقتي وسنيتي على هادشي. حنا داويين عليه عاوتاني، بقاو تقراو الكونطرات ولا شوفوا اللي يقراو لكم باش تعرفوا راسكم علاش داخلين. ندوزو دابا المرحله اللي موراها. مثلا تيريتي 500 درهم بالكارطه ديالك من الكيشي، ومنين طليتي على الحساب ديالك لقيتهم مقطعوها لك جوج المرات. دخلتي للوكاله ديالك هضرتي معاهم وشرحتي ليهم، قالوا لك تسنى الله يخليك واحد اليومين نشوفوا واش فعلا جبدوا الفلوس ولا غير خطا تقني. ما كاين باس اسيدي نتسناو. دازت هذيك اليومين مشيتي تسول قالوا لك لا راه منين بحثنا فعلا جبدتي 1000 درهم، ما عندنا ما نديروا لك وانت متاكد انك خديتي غير 500 درهم. ديك الساعه دوز المعقول وبدا توثق. اولا دير شكايه كتابيه للوكاله ديالك ووضح فيها مزيان التفاصيل ديال المشكل. الوراق اللي غادي تحط عندهم دير عليها فوتوكوبي وقول لهم يديروا لك اكوزي دو ريسبسيون، وصل بالاستلام فيه الطابع ديال البنكه والتاريخ باش وضعتي الشكايه. ما جاوبوكش غادي دوز للمستوى اللي موراه واللي هو الشكايه للاداره المركزيه. الا عندك العنوان غادي تصيفط لهم رساله مضمونه مع اشعار بالاستلام او حطها نيشان في السياج مقابل وصل بالاستلام. وكاينه طريقه اسهل واسرع واللي هي تصيفط الشكايه ديالك عبر القنوات الالكترونيه للبنك، يعني في الموقع ديالهم او في التطبيق الخاص. نبغيو نركزوا على واحد القضيه: الشكايه الكتابيه خاص تعطي التعريف ديالك بشكل شامل، يعني الاسم الكامل والرقم ديال بطاقه التعريف الوطنيه او الباسبور، رقم الهاتف والعنوان البريدي. وحاول تبين في الشكايه طبيعه النزاع واعطي اكبر قدر ممكن ديال المعلومات على الموضوع. اذا عندك وثائق اثبات زيدهم باش تدعم الملف ديالك. نبغيو نشيروا كذلك ان مديريه الاشراف البنكي اللي تابعه لبنك المغرب زيرات الابناك باش يجاوبوا الكليان ووضعات اطار تنظيمي لمعالجه الشكايات، وتم تحديد اجل ديال 10 ايام عمل باش البنك يصرح بعدم قبول الشكايه، و40 يوم عمل باش تعالج الشكايه وتجاوبك. وضروري تعلمك البنكه في حاله الا بغات تمدد الاجل ديال المعالجه. وعييتي ما تسنى البنكه تجاوبك ولا حياتي لمن تنادي، ولا ها هي كاع جاوباتك البنكه ولكن انت ما مقتنعش بداكشي اللي جاوب. ديك الساعه غادي تدق الباب ديال المركز المغربي للوساطه البنكيه، لو سونتر ماروكان دو ميدياسيون بانكير بالعربيه. هذا المركز الدور ديالو انه كيدخل بخيط ابيض ما بين البنكه والكليان باش كيلقى واحد الحل توافقي اللي كيرضي الطرفين. نبغيو نشيروا ان الوسيط البنكي ما كيدخلش اذا كان الموضوع ديال النزاع ديجا معروض على القضاء. ما علينا. باش تستافد من هذه الخدمه المجانيه وتوصل لحل ودي مع البنكه ديالك قدامك 3 ديال الطرق. اسهلها هي تصيفط الشكايه ديالك باغ ميل وغادي نخليوه لكم في صندوق الوصف. ممكن كذلك تدخل الموقع ديال المركز المغربي للوساطه البنكيه بالضغط على واحد الرابط اللي غادي نخليوه لكم حتى هو في صندوق الوصف. وباش نكونوا حتى حنا ولاد الوقت، سكاني هذا الكود بالتليفون ديالك ويخرج لك الفورمولير نيشان شنطا. ويمكن لك كذلك تصيفط الشكايه ديالك عبر البريد او توضع الملف ديالك مباشره في العنوان اللي كيتواجد فيه الوسيط اللي حتى هو غادي نخليوه لكم في صندوق الوصف.
الوسيط البنكي عنده اجل ديال 8 ايام عمل باش يصرح بعدم قبول الشكايه، و30 يوم عمل باش يدرس الشكايه ويعطي المقترح ديال الاجابه. وضروري علمك اذا كان تمديد ديال الاجل، في حاله عطاك الوسيط اجابه ولكن ما برداتش لك غدايدك، عندك 10 ايام باش تصرح انك كترفض هذاك الحل اللي توصلتوا ليه. ومن بعد هادشي كامل ما عجبك حل، يمكن لك تقصد الدار الكبيره اللي هي بنك المغرب. بنك المغرب هو الفار، يعني كيبقى التدخل ديالو كاخر حلقه في المسطره ديال الشكايات. وباش توصل صوتك لبنك المغرب، اول حاجه خصك دير هي انك تيليشارجي استماره من الموقع ديال بنك المغرب اللي غادي نخليو لكم في صندوق الوصف. ولا شوف سكاني هذا الكود باش تاخذ نيشان. غادي تصيفط هذه الاستماره مع الملف ديالك عبر بريد الكتروني مخصص، ولا تحط داكشي كامل او تصيفطو مباشره عند بنك المغرب عن طريق احد الوكالات الفرعيه اللي موجوده في المغرب كامل. ويمكن لك كذلك ترسل الملف ديالك عبر البريد في عنوان ديال مديريه الاشراف البنكي تابعه لبنك المغرب. العناوين ولي زيميل وداكشي كامل غادي تلقاوهم لتحت. ديك اللعيبه فين كاين ديسكريبسيون. مبدئيا بنك المغرب هو اللي غادي يعطيك اللاصق في اخر المطاف، يعني اكيد غادي تكون الاجابه محايده وفي نفس الوقت حل مناسب للنزاع ما بين الكليان والبنك. وصلنا للنهايه ديال الحلقه، نتمنى اننا نكونوا وصلنا الفكره بشكل بسيط ومناسب للجميع. كان معكم مول الشكايه في البنك.